لا تطلب الشيء مرتين سوى من الله. والباب اللي بتسكر بوجهك عمد بحياتك ما تطلبه مرة ثانية. والناس اللي بتعمل شيء وبتعرف إنه بيزعجك، كمان هدول الناس ما بيستحقوا تسامحهم، لأنه بيعرفوا إنه هالشيء بيزعجك وعم يعملوا. لذلك كمان اقطع لهم كرت واعطيهم النمر ودور على غيرهم.